هلا بالغاليين، مثل ما عودناكم كل مرة سيارة جديدة وسيارة مميزة. اليوم معنا مرسيدس اكس 350. هذا بكب حوض غمرتين يا الحبيب من مرسيدس. الماكينة 6 سلندر بحجم 3 لتر وبقوة 255 حصان. العزم 550 نيوتن. الجير 7 سرعات. متوفر عند مين؟ عند صالة بريتيلو. ادري اول شيء بتقولوا بندر السعر، بعطيك السعر، لكن خلونا ناخذ لكم لفة سريعة. بوريكم الداخلية، بشغل لكم السيارة. ستارت وين؟ الشاشة مقاس 7 انش، 4 كاميرات يا الحبيب، ومراتب جلد مع كنتارة. اوريكم الحين الصف الثاني. سعره بكم يا ابو بندر؟ ب 285 الف. هذا شكله من ورا. صورت لكم، راح ينزل مقطع باليوتيوب باذن الله.